سلام الغزالات، كنتمنىكم تكونوا مزيانين بخير في احسن حال واحوال. شكرا لكم بزاف على الثقه ديالكم فيا، على المشاهده ديالكم من القناه ديالي، على الدعم ديالكم لي. شكرا بزاف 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 من اعماق القلب. اليوم اخترت الغزالات نشارك معكم الفكره واحد الطريقه او وصفه، هي ماشي وصفه، طريقه واحد العشبه. واحد العشب، هذا العشب كيتسمى العصفر. هذا العشب تلاقيت معاه صدفه، بالحق بحثت عليه بزاف ومزيان واستعملته، ودائما كنقول لكم انا كنشارك معكم التجارب ديالي والحاجات اللي استفدت منها واستعملتها زعما انا نراسي. انا كنت في واحد التعاونيه كنفتش هيدا، كنشري شي مسائل ديالي خاصه بالزيوت بالمسائل الاخرى، وكنشوف هذا الرديمه هيدا زعما شدت الانتباه ديالي. شفت هيدا كنجبر اسمها العصفر. ها هي هنايا عامره، هاد الرضومه كانت حتى هنا، هاد الرضومه 40 درهم. المهم شبرت هاد الرضومه، ها هو هنا، هو فحال العصفر زعما فحال العصافير، شحال فحال هيدا. الرائحه ديالو غزاله مزيونه بزاف. شبرت هاد القاروره هيدا بحال اللي كنشبرها دابا معكم، وبديت كنقرا كنجبر الفوائد والقيم الغذائيه، حيت انا عمري ما سمعت هاد العشبه هادي. تحتوي على حمض اللينوليك. حمض الأوليك ومجموعة من الأحماض الأمينية الأساسية اللازمة لبناء الجسم ووقايته من الأمراض. تحتوي على البروتينات ومجموعة من الفيتامينات الهامة لصحة ووقاية الجسم، أبرزها فيتامين الدي، وأيضا أوميغا 3 وأوميغا جيم، شي حاجة هنايا أوميغا 3. مهم بزاف د الحاجات مكتوبة هنايا. من بعد ما بدات كتر شوية الكتابة، الأمراض الجلدية كنجبر بأن قال لك هذا النبات العصفر كيعمل على ترطيب البشرة وجعلها أكثر نضارة وحيوية، كما تسهم هذه العشبة في تنعيم الشعر وتقويته. ومن ناحية الجسم كيعمل على القضاء على، يقضي على علامات تقدم في السن والشيخوخة المبكرة، وكذلك علامات التجاعيد في الوجه لأنه كيحتوي على فيتامين أو. قلت مزيان هذا، اذا شي حاجه شريته، جيت نضر بقيت كنفتش، دخلت عملت واحد السيرش في جوجل، بقيت كنبحث بزاف، زعما الصراحه روعه والله العظيم، واستعملته دابا تقريبا شي شهر وانا كنستعمله. اكثر من رائع، غريب عجيب. قلت سبحان الله شحال عندنا د الحاجات ما كنفهموهاش ما كنبحثوش. الحق هذا مزيون بزاف، زعما كنصح به بمعنى الكلمه، لان عجيب الفوائد اللي فيه. جبرت في جوجل أن هذا النبات هو عشبي معمر ينتمي إلى فصيلة النجميات المعروفة باستخداماتها في صبغ الأطعمة، حيث هو سبحان الله فحال الزعفران. أنا عملته هنا في الماء، هذه تقريبا ساعة، شفتوا اللون اللي كيعمل، كنعملو ساعة كنخليه في الماء، من بعد كنشربو. ممكن أن نتوما تعملوه في الطعام طيبوا به. ممكن أن الزيت ديالو بيدو كيقول لك مفيد بزاف، أنا باقا ما استعملتش الزيت، ولكن أهم الفوائد ديالو أنه عنده قيمة علاجية، ويعد أحد الزيوت النادرة. يعد العصفر منجما للفوائد الصحية، له دور كبير في خفض مستويات الكوليسترول في الدم، والمساعدة في إنقاص الوزن، وتحسين صحة الشعر والجلد، وتحسين نظام المناعة. أبرز الفوائد ديالو: 1. الحفاظ على صحة القلب، إذ يحتوي على حمض اللينوليك الذي يمكن الجسم من خفض مستوى الكوليسترول الضار، وإرخاء جدران الأوعية الدموية، وخفض ضغط الدم، ما يقلل فرص الإصابة بتصلب الشرايين، فضلا عن النوبات القلبية والسكتات الدماغية. أيضا أظهرت الدراسات احتواء العصفر على نسبة عالية من الأحماض الدهنية، وكيحتوي على نسبة من حمض اللينوليك وحمض الأوليك. إذن أيضا ثانيا ضبط مستوى السكر في الدم. تشير بعض الدراسات إلى إمكانية تأثير أحماض الأوميغا 6 الدهنية اللي كيحتوي عليها العصفر في ضبط مستويات السكر. ثالثا الوقاية من السمنة. تشير الدراسات إلى إمكانية دور بذور العصفر وزيتها في إنقاص الوزن. فالأوميغا 6 والأحماض الدهنية تساعد الجسم على حرق الدهون بدلا من تخزينها. رابعا الحفاظ على صحة الشعر، لاحتوائه على كميات كبيرة من حمض الأوليك، وهو مفيد جدا لفروة الرأس، وله دور مهم في تقوية الدورة الدموية في فروة الرأس، وتحفيز نمو الشعر وتقويته من الجذور. أيضا يساعد على الحفاظ على شعر لامع ونابض بالحياة، لذلك غالبا ما يتم استخدامه في منتجات العناية بالبشرة والشعر. وأحسن طريقة للحصول على فوائده عن طريقة تناوله في الطعام. أحسن طريقة هو إحنا نشربه، أن إحنا نشربه، لأنه واخا نطيبوا به غنستافدوا منه، بالحق ماشي بحال اللي غنستافدوا منه في الشرب. أيضا ممكن أن إحنا ملي نعملوا هذا القياس، هذا
هذا تقريبا نصف ملعقه صغيره في واحد اللمبه هيدا د الماء، ونخليوه 24 ساعه. من بعد نعملوه في واحد البخاخ ولا رشاش ونرشوا به الشعر. نقوموا بالتدليك بسيط ونرشوه، ولكن شحال غنرشوا شحال غندهنوا. انا اخترت ان انا نشربه، حيت من غنشربوا غيستافد الجسم ديالي كامل. ممكن ايضا ان حنا نستعملوا الزيت ديالو في الوجه، او ممكن نستعملوا الزيت في الشعر، ولكن الافيد الشرب، لانه كيحتوي على فيتامين الدي وكيقوي المناعه. زعما المنافع ديالو عديده والله العظيم. انا عجبني بزاف واستعملته، وقلت خصني نشارك معكم زعما هاد الفوائد د هاد العصفر. كنتمنى حتى نتوما تستعملوه، حتى نتوما تستافدوا منه. باقي عندي هنايا مجموعه من الفوائد ديالو، بالخصوص قالك تعزيز صحه الجلد، إذ المنسوب العالي من حمض اللينوليك وفيتامين أو تجعل زيت العصفر مثاليا لتعزيز صحة ومظهر البشرة، إذ يساعد حمض اللينوليك على تنظيف المسام وتقليل الرؤوس السوداء وحب الشباب الناتج عن تراكم الأوساخ تحت الجلد، إضافة إلى ترطيب الجلد والحفاظ على طراوته. كما يحفز حمض اللينوليك على إنتاج خلايا الجلد الجديدة، مما يعني أنه يساعد في التخفيف من مظهر الندب والعيوب الأخرى من سطح الجلد، ويترك البشرة أكثر شبابا وأكثر جاذبية. ولكن أنا كننصح الشرب، لأن الزيت عاود نقدروا نستعملوه، نجيبوه من شي مصدر ولا من شي واحد اللي هو ثقة معقول معروف الزيت ديالو. ممكن أن احنا نعملوه مساج في الوجه ديالنا بالليل، ولكن الشرب أفيد. سادسا، تقليل آلام الدورة الشهرية. يعمل حمض اللينوليك في الزيت العصفر على تنظيم مستوى البروستاغلاندين الذي يسبب التقلبات الهرمونية وأعراض الدورة الشهرية وآلامها لدى المرأة. لذلك يساعد زيت العصفر في التقليل من شدة أعراض الدورة الدموية الشهرية، مع إمكانية تنظيم الدورة الشهرية. سابعا، تعزيز صحة الجهاز المناعي. تساعد الأحماض الدهنية التي يحتوي عليها العصفر الجسم ليعمل بشكل طبيعي، كما يساعد في تنظيم العمليات المختلفة في الجسم بما فيها عمليات الجهاز المناعي، وبالتالي ترك الجسم محمي وصحي أكثر لاحتوائه على فيتامين الدي بحال اللي قلنا. ثامنا، فوائد العصفر الأخرى. وغادي نعطيكم هنا واحد المجموعة من الفوائد الأخرى زعما بسيطة. علاج الأكزيما وجفاف الجلد، تعزيز صحة الدماغ والإدراك، علاج آلام المفاصل، وعلاج صحة الجهاز التنفسي. محاذير الاستخدام د العصفر والزيت د العصفر. دائما كنعطيكم الإيجابي والسلبي. الحمد لله ما فيه شي سلبي. نادرا ما يسبب العصفر وزيته أضرارا إلا في حالة ما إذا كان لديك مشكلة في تخثر الدم، لأن العصفر كيخفف الدم، مزيان بزاف من الناس اللي كيطلع لهم الطونسيون. كيعمل على تخفيف التخثر الدم. كيساعد بزاف الناس اللي عندهم المشكل الجلطات، اللي عندهم الوراثه في الجلطات، مسائل بحال هيدا. يعني اللي عنده المشكل في انه هو الدم خفيف ما صالحلوش لا يستخدم زيت العصفر، لانه قد يبطئ معدل تخثر الدم وتجلطه بشكل يعني الاعتيادي. اذا كان لديك حساسية من هذه العشبة، تجنب استخدام العصفر وزيته للحامل. اذا كنشكركم بزاف، وما تنساوش تعملوا لي ابوني، وما تنساوش تجربوا العصفر لانه بالفعل مفيد بزاف.